السلام الخوت صافا ترونكيل بيس. اليوم غادي نجاوب على كيلكو كيستيون اللي جاوني في لي فيديو الاخرانيين على الخدمه في فرنسا. دوطخ كيستيون نديرو لكم في لي كومونتير. دونك درت هاد الفيديو على هاد لوبجيكتيف. لا كيستيون الاولانيه هي كريم اش تيقول لي سالير اللي قلتي لينا واش بروت ولا نت؟ تقدر تقول لنا شحال تيبقى ليك ابخي لي ديبونس كرامك لا؟ بون لو سالير اللي قلت دونك نورمالمون ان ديفلوبور في فرنسا كيبدا نقولو حنا 1900 2000 اورو نت. داكوغ، هاد الشي في ماشي في باغي كتكون نقولو تبدا بديك 2200 2300. مي في المدن الاخرى عنده 1800 1900 2000. هذا هو باش تبدا الصالير ديال ان ديفلوبور ويب هنا في فرنسا. وابخي مع ليكسبيريونس ومع الاعوام ومع ليكسبيرتيز اللي تكون عندك في ان دومين دوني كيطلع الصالير 3000 4000 ديك الوقيته بعد 5 ans 10 ans d'expérience. ابخي انت وشطارتك. بون دونك ابخي لي ديبونس الكرا والماكله داكشي بون. ان انجينيور تيبقى نيفو دو في تاعو صافا بيس. فرنسا ولا في اي قنت صافا تعيش كانسان كريم. داكوغ. ابخي سا ديبون الكرا والماكله، سا ديبون واش كتاكل نتا، واش غتاكل طيب في الدار ولا غتاكل كل نهار في الريستو ولا غتاكل ماكدو. سا ديبون كل واحد وكيفاش. سي بلوتو غولاتيف هاد القضيه. مي بارابور او سالير صافا سي كول. دونك لا دوزيام كيسيون Game of Thrones. خويا نقدروا نخدموا en France بديبلوم OFPPT دونك ديفلوبور. دونك بغيتي تقول زعما بديبلوم ديال ليستيا باك بلس 2. سو نو. دونك نورمالمون ما غاديش تقدر تخدم هاد الدبلوم في فرنسا. دونك سوا كيما قلت في لوطخ فيديو تكمل ليسونس ماستر في المغرب، تخدم عام ولا عامين وتجي تخدم في فرنسا الا بغيتي، ولا في اي بلاد اخرى ما كاينش غير فرنسا. داكور. سينون ولا تقدر بالدبلوم او اف بي بي تي دير ليسونس بروفيسيونيل وتمشي تدفع تقرا في الخارج في فرنسا، تجي تقرا هنا ليسونس وماستر ومن بعد تخدم. داكور. سينون ديبلوم إستيا ما غاديش يخدمك هنا. اوكي. بون اوتر كيسيون قلبوا هنا. سلام خويا، باش من فريمورك خدام نتا؟ انا خدام بلي تكنولوجي جي 2 هاد الساعه. دونك من لي تكنولوجي قدام ستروت جي اس اف سبرينغ ام في سي تو سا تال لي فريمورك جداد كوم جو بونس سبرينغ بوت كوتي فرونت رياكت جي اس. اوكي. بون كويسيون اخرى. خويا انا عندي باك بلس ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي، واش ديفلوبمون انفورماتيك، واش نزيد ولا غير نقلب على شي اوفر تما؟ كما قلت في لا كيسيون الاخرى، هنا في الغالب غتنهضر على المغاربه كيطلبوا ديبلوم باك بلس 5 كتجي تخدم به هنا. اما كاين اللي هنا في فرنسا كاين اللي تيدير غير باك بلس 2 ولا باك بلس 3 وتيمشي تيخدم، المهم تيخدم التيرنون. ولكن باش تجي ودير بلاصتك هنا من الاحسن يكون عندك باك بلس 5 ولا تجي تقرا هنا دي باك بلس 5، حيت سينون
حيت دونك خصك بحال اون كومبيتيسيون، بحال شي لعاب شي با لعاب ديال شي با كيما نقولوا. المهم تقدر تكون ليكزومبل في الكره بحال تيكون لعاب خصو يضرب 10 الماتشات مع المنتخب تاعو، عادي يجي يقصر في البطوله تاع الانجليز ولا كاين شي امثله بحال هكا. دونك المهم خص تكون ديجا عندك واحد الباجاج، واحد لا فورماسيون مقاده، عاد كتجي هنا سوا كتخدم ولا تجي هنا دير لك الفورماسيون وتخدم بها. كيسيون اخرى جيهان: s'il vous plaît, vous pouvez partager avec nous les sites où chercher des offres pour les juniors en France et merci. Donc, j'ai dit pour les sites, indeed.fr, indeed.com ou .fr, bon, donc vous testez, bon, c'est indeed.fr ou .com, ou là, monster.fr, تلقاي فيه les offres juniors ou le senior. Ou vous pouvez juste mettre ça sur Google, donc après il y a t'Allah les offres. Bon, Medboost, Khoy Aziz, Sikin Advar, j'ai 28 ans, j'ai un bac plus 2 dans mes génie civil, fonctionnaire, كنقلبها développement info, واش تنصحني؟ Booster, on a déjà parlé, يمكن هضرنا في هذا الشيء sur ma page Facebook. Sinon donc les باقي même vous pouvez mettre un j'aime sur ma page Facebook ou sinon sur la vidéo également. Autre question, Salam Khoya Arafat, la 5e année en dev web au Brit, un stage PFE en France, qui me s'il te plaît. Donc soit donc تقلب في les offres ديال stage sur internet في les sites اللي هضرت عليهم دابا، ولكن صعيبه كوميم شويه باش تجي المهم سي غيان حتى حاجه مستحيله، ولكن المهم حتى على الله لي ستاجير هنا، المهم ماشي عطا الله، ولكن شويه صعيبه باش القضيه ما فكرتش فيها واش لونتربريز هي اللي كتكلف لك بالوريقات باش تجي تخدم، حيت نورمالمون غادي باش تجي دوز ستاج فان ديتود عندك 6 موا، عندك خصك ان فيزا ديال 6 موا، دونك تاع كور 6 جور 6 موا. دونك فريمون ما عنديش فكره على هاد القضيه، ولكن شويه معنكشه. دونك احسن حاجه الانسان ما يزربش، اوف في الديفلوبمون غير قرا على خاطرك وشد الدبلوم تاعك وديك وقيته غتجي لفرنسا ولا غتمشي للهند ولا غتمشي للميريكان، ابخي وغايطلع عليك داكشي كامل في راسك، وغتبغي ترجع للمغرب وغيطلع لك حتى في راسك وغتبغي تلاح عاوتاني. دونك غير بنادم يصبر، فهمتي، ماشي ديك اللعيبه خصني نخرج بالزربه ولا نرجع بالزربه. الانسان متي يولي عنده يولي دماغو عامر، فين ما مشيتي تدير بلاصتك، داكور. دونك الانسان يخدم راسو، يعمر راسو، وداكشي كيجي داكشي الاخر، الفلوس ولا اون سيتوياسيون بروفيسيونيل ولا كارير كتجي مع الوقت. دونك حتى حاجه ما كتجي هكا. Another question: واش نتا خدمه دير فرونت رياكت انجولار ولا باك اند؟ انا في الخدمه باك اند عندي جافا والفرونت عندي رياكت. خويا انا ديما نتبع لي فيديو، كيبان لي من الاحسن تبدا دير دي فيديو بدرجه حيت لو كونتوني بدرجه قليل والاودينس اللي عندك مغربيه. اي ثينك يس، انا متفق معاك، الاودينس كاينه مغربيه، ولكن كاين واحد البلان انه الدارجه حسب ما تيبان لي انا، الدارجه ماشي لغه ديال العلم، بون العربيه واخا المهم حنا المهم نقاش اخر نتاع اللغه، ولكن باش نكونوا اكثر واقعيه اللغه اللي كنستعملوها في المغرب في الخدمه هي الفرنساويه، داكور. انا في فرنسا كنخدم بالفرنسي، داكور. اللغه اللي كتستعمل في العالم هي لونجلي. انا دابا خدام مع المغاربه تنهضر معاهم، تمشي لونتربريز غالبا كيهضر فرنسي، ولا باش حيت مي ابار داكشي وحنا
في المغرب كنتعاملوا مع من اكثريه كنتعاملوا مع لي زونتربريز فرونسيز. دونك باش نبيعوا لهم ويشريو من عندنا خصنا نهضر معاهم فرونسي. شحال تجي تهضر مع الدارجه كنعرفوا ليها الانسان خصو يحاول يطلع النيفو تاعو في اي لغه، لا في الفرونسي لا في الديفلوبمون لا في لونجلي. دونك دابا نهضر بالدارجه حيت ماشي دونك با ان كور. راك فهمتي الفكره. هاد لا كيسيون تاع ستاج ديجا جاوبت عليها. كنفكر ندفع لي زوفر ديال فرنسا مي كنقول خصك تكون ضروري باك بلس 5 انا يلاه باك بلس 2. واي كما قلت لك باك بلس 5 هو الدبلوم اللي مزيان الانسان يبدا به زعما يوصل ليه خويا. والدراري اللي كيقراو في الباك وبغاو يجيو تما بي تي اس. بون هادي كاينه حاجه اخرى، كاين الانسان اللي كي سميتو اللي كي دونك سير سال كيسيون. كاين انسان اللي كيجي من بعد الباك نيشان كيدفع يقرا هنا 5 سنين في فرنسا. حتى هي فكره مزيانه تقرا زعما بشويه عليك، ولكن شويه صعيبه الانسان من واحد الناحيه. سا ديبون، كاين اللي تيكون دماغه شاد وتيمشي لفرنسا يضرب 5 سنين مقاده، ولكن اكثريه بنادم 18 عام تيكون باقي فيه شويه عنده شويه الهرمونات زايدين. دونك تجي لفرنسا كتدوخ في الاول. دونك سوا كتضيع واحد العام ولا عامين، ولا سوا كتضيع كلشي كتصدق بحال سرنا بلا وراق. حتى هذا نظر. المهم مزيان احسن الانسان مزيان. غالبا الانسان تيجي باك بلس 5 ولا باك بلس 3 تكون صافا شو بدا يشرب عقلو. وكاين امثله تاع مغاربه جاو في 18 عام وداروا دي كومون دير ان بون باركور. اوكي دونك جاوبت على الاسئله تاعكم. الى عندكم اسئله اخرى طرحوها عليا تنجاوب عليها ابخي. دونك لا تبخلوا علي بالدعاء بالجيم وبالبارتاج و تشاو